اكو ذنوب ممكن رب العالمين يسامحك بيها، ليش لعد؟ الله غفور رحيم. بس اكو ذنوب ما يقدر يعوفك رب العالمين، ما يعوفك اذا اذيت بشر، اذا اذيت انسان، لان هذا الانسان اللي اذيته رب العالمين ايضا ربه، فما يعوفك. لا تدنى لاعراض الناس، لا تدنى لمال الناس، لا تدنى لحرمات الناس، لا تقول قالوا لي، لا تقول البهتان امر عظيم. شبيكم انتم الله يسلمكم تقعدون تحجون على ناس وانتم ما عندكم اي دليل عليهم؟ والله بس سولفولك، وهو هذا سولف لك اذا وقف يوم القيامة شي يقول للرب العالمين؟ انا بريء ربي حاسبني.